خسارة بالطبيعة في الدقيقة 93 ما توجع الناس الكل، معناتها لاعبين واطار فني ومسؤولين وجمهور. بالطبيعة يلزمنا معناتها il faut réagir ان شاء الله الجمعة الجاية، ان شاء الله معناتها نوعدوا الجماهير نتاعنا في الملعب نتاعنا ما نساوموش على 3 points و y a pas le feu ان شاء الله. ما لعبناش احنا دفاع، معناتها احنا تشوف l'entame نتاعنا de match، معناتها دخلنا on a eu معناتها normalement دقيقة لعب عندنا ضربه جزاء واضحة ما تزفرتش، on a eu معناتها plusieurs occasions ما جسمناهمش. بعد c'est normal، معناتها الفريق باش ياخذ باش تجي des temps forts، عرفنا كيف نتعاملوا معاه ال temps fort تاع l'adversaire. بعد malheureusement هي الورقة الحمراء بعثت لنا معناتها الخطط نتاعنا. On a rectifié معناتها ال schéma tactique نتاعنا deuxième mi-temps، on a su معناتها باش ناقف، وقفنا مليح. On a eu معناتها plusieurs occasions، malheureusement ما جسمناهمش. L'occasion الوحيدة اللي جات تسجلت في الدقيقة 93. ما نلوموا كان رواحنا، ومبروك على الملعب التونسي، ان شاء الله نتفاداوها في الاسبوع القادم ان شاء الله.